السلام عليكم اخوان اخوات ترافلرز، كلشي لاباس، كلشي مزيان، كلشي بخير. اليوم بغيت نجاوب على واحد السؤال اللي تيطرح ليا بزاف وبزاف، تلقى عندي في مشكل كيقول لك اسيدي سيما كيسولني شي واحد كيقول لي شي ابليكاسيون اللي كتعرف فيها لي بيان خاص. هاد القضيه راه ما كايناش شي ابليكاسيون فيها بيان خاص، ما كاينش لي بيان، ماشي لابليكاسيون اللي كترخصهم. راه الطريقه ديال التقلاب ديالك انت كيفاش كتقلب انت هو اللي كتخلي. راه لي زابليكاسيون كلهم، لا سكاي سكانير لا موموندو، لا لي زابليكاسيون حتى ديال لي كومباني ايريان بحال رايانير بحال روينغز اي شركه، كلهم راه الطريقه باش كتقلب هي اللي كتخليك رخيص ولا غالي. شنو هي الطريقه باش تقلب؟ راه شوف، ما يمكنش تجي تقول لي انا غادي نسافر، عندي نهار غنسافر نهار مثلا 14 8، وديك 14 8 الا بقيتي لاصق فيها راه ديما غادي تلقى الغلا، لقيتي غلا راه غتلقاها. لان اهم حاجه كما قلت لكم خص تكون عندك لا فليكسيبيليتي، تكون عندك فليكسيبل، يكون عندك لا دات فليكسيبل، وتحاول ديما هذه اهم حاجه تكون فليكسيبل. واخا ما تكونش فليكسيبل خصك تتعلم تقلب الافونس. مثلا دابا انا غادي نسافر في شهر، نقول لك مثلا، انا نقول لك نعطيك انا غير تجربه. مثلا انا كنت عارف بغيت نمشي لفرانكفورت في بغيت نكون فيها نهار لو 10 ولا لو 11 سبتمبر 2018. ما لقيت البي غالي بزاف، لقيته 3000 درهم، 4000 درهم، 5000. الي سامبل كتلقاه ب 2500. يعني انا خصني، انا عندي فيزا ديجا طالعه، فيزا شينغن، يعني خصني نلقى واحد لا كومبينيزون كيفاش نمشي. شنو هي لا كومبينيزون؟ بقيت كنقلب. انا غادي نوريكم في الفيديو اللي غادي نحط لكم دابا كيفاش كتقلب. غادي نحطو لكم من بعد من نسالي الهضره. مي لقيت واحد الفول كراكوفي كراكوي كراكوف، تمام قلت لك كراكوف في بولونيا. لقيته تقريبا ب 500 وشي حاجه، الي سامبل من مراكش. ولقيت الي سامبل من كراكوفيل فرانكفورت انترناسيونال ب 15 اورو. يعني ملي كتجمعهم كتعطيك 800 درهم، وانا لقيت غير الي سامبل ب 3000 درهم. وانا غادي ندوز ويكاند، غنولي ندوز ويكاند في كراكوفي وبساري فيها، وما خاسرش داكشي اللي غنشري به. يعني ديما خصك تتعلم تقلب لا فليكسيبيليتي، تلقى كيفاش الطريقه لا كومبينيزون اللي تلقى رخيصه. هاد لا كومبينيزون كتلقاها بطريقه التقلب، ما يمكنش انا نعطيها لك ولا شي واحد اخر يعطيها لك. المهم، كما قلت لكم حاول ديما تشري بي الافونس. انت مي كيلكو سوا كنتي كتعرف راسك تاخذ الفيزا ولا ما تاخذش، قلب الافونس وبني لو بي على حساب، بني الكونجي ديالك على حساب لو بي اللي غادي تشري. الا كنتي عارف راسك كتاخذ الفيزا. بالنسبه دابا كندويو لاوروبا، كندويو على اوروبا، من بعد غادي نعاودو نهضروا على الدول الاخرى. يعني حاول تبني ديما على داكشي اللي لقيتي ولا داكشي اللي غادي تشري. مغامر به، ملي كتلقى به 169 درهم ولا شي حاجه غير غامر وشري. المهم شوف هذا الفيديو. اغلبيه كيجي كيبغي ريزيرفي فرينير، كيدير هكا ديك الحاجه العاديه، كيدير طابا هاي رباط، كيدير مثلا روما كامبينو، وكيجي هنا كان باينه بلا ما نكملو، كيدير لا دات ولا يدير هذا، كيدير كيكليع رمزي. ولكن بزاف ديال الناس ما كيجيوش هنا وكيديروا هذه القضيه. كتكون عندك لا دات فليكسيبل ومازال ما عرفتيش الكونجي، ديما دير بروفي ان فول، كليكي عليها وغادي يعطيك هذه القضيه. غتجي غندير انت غتمشي من الرباط، انا الرباط هو اللي قريب ليا، نقدر كل مره الرباط، وغنجي غندير خليها نيمبورط او نيت، نيمبورط او، باش غنوريكم كيفاش. انا البيدجي ديالي مثلا كيجيو كيعطيوكم هذا البيدجي هنا، كدير 229 ام 1. المهم كدير الونزي، انا ما كما ديما كليكيناش مزيان، نيمبورط او، كتكليكي على الونزي، كيعطيك هما لي فول اللي يمكن لك تشري بها التعب. كيقول لك ابارتي برشلونه مدريد. الا كانت عندك الفيزا مازال ما طبعتيهاش، راه غتمشي للبلاد اللي مشيتي لها. انا مثلا عندي فيزا مطبوعه، ما بغاش، انا غنبغي نمشي لروماني، شان واخا عندي ديال فرنسا ولا هذا، نقولوا مثلا بغيت نمشي لروما، غنجي غنكليكي هنا على روما. انا مازال ما عرفتش متى نمشي، عندي الفيزا باقي فيها عام ولا فيها 6 شهور ولا فيها. عندي انا غنجي غنكليكي هنا، غتمشي فيغرافيك، كيعطيك الثمنات اللي كاينين رخاص، كيقول كل شهر وشنو الثمنات ديالو. سعود نهار 12 كيعطيك في جوان. الا جيتي تكليكي على جويه عاوتاني غادي يعطيك كل الثمنات ديالو. ها انت 682 406 570 800، هي هذيك في الجرافيك. اوت عاوتاني كيعطيك اوت فين هما الثمنات الرخاص، 825 800، اوت كيوصل حتى ل 2400 درهم في اوت. كيجي كيعطيك عاوتاني هنايا، ها سبتمبر اغلى شهر هو سبتمبر. انا سيدي بغيت ندير افيشي بار موا. حاجه اخرى، انا مثلا كنشوف هنايا، كنجي نكليكي هكا جوي كيعطيك الثمنات ديالو،
الا كليكيتي هنا جوان ها هما الثمنات ديال جوان هادو كيديروا لك 00 يعني داخلين في البيدجي عندي. كتجي كتكليكي على اكتوبر مثلا، اكتوبر ها هما هنا سبتمبر، ملي كنكليكي هنا راه سبتمبر هذا اللي كيعطيك هنا شي هو سبتمبر. هذا مثلا ملي كليكيت على هنا راه عطاني جويي، راه جويي ماشي جوان، واخا تشوفوا في بلاص جوان ها هو جوان، ها هو رجع جوان. هنا ملي غنكليكيو على اكتوبر ها هو كما قلنا اكتوبر. انا عجبني هذا ديال شنقول لك 406 دراهم ولا 335 درهم غادي نقطع فيه ماشي مشكل. يعني هذه الطريقه خصك ديما تبقى تستعملها. دابا نهضروا على الامريك لاتين والازي، بيد الامريك لاتين والازي. بالنسبه للامريك لاتين والازي عندك جوج حبات. الامريك لاتين هذيك غاليه بزاف، ولكن الازي خصك جوج حوايج: اما تسنى خوتك الخليجيين يعطفوا عليك، الا بقيتي تسناهم بقيتي تما حيت كانوا كيديروا لي بروموسيون مابقاوش كيديروا. هادي اللي عنده فيزا، اللي ما عندوش فيزا شنغن راه اوبليجي يتسنى القطريه. مثلا كازا كوالالمبور غادي يشري ب 8000 درهم ولا 8500 7000. كان انا شريت ب 5000 درهم شحال هذه ما بقاش. ولكن الميثود الثانيه اللي خصو يدير الانسان تكون عنده فيزا شنغن. كلما كان فيزا شنغن راه هذا هو لافونتاج ديالها. فيزا شنغن ماشي كتخليكش غتسافر في اوروبا، كتخليك تسافر اوروبا وتسافر رخيص لازي. مثلا باش بطريقه كتستعمل الطريقه ديال سكاي سكانير، وانا غادي نوريك سكاي سكانير كيفاش تخدم فيه. كتشوف انا غادي نحط لك الفيديو ديالها ديال سكاي سكانير. يعني كتمشي لاي دوله، مثلا تقدر تمشي من الالمان. نعطيك مثال: تلقى من الالمان كاين دي فول ديريكت. مثلا غتمشي لكوبا، نقول لك مثلا كوبا فاراديرو، غتلقى دي فول في الالمان ب 400 اورو 450 اورو الي روتور، تلقى 300 اورو تلقى فاراديرو هافان اوروينغز كوندور. كاين بزاف ديال الشركات. هذاك الشيء شوف خصك تبقى تقلب في سكاي سكانير. كل ما كتقلب انا غادي نحط لك الفيديو كيفاش تقلب. كل ما قلبتي بزاف كل ما غادي تلقى، كل ما قلبتي بزاف كل ما غادي تلقى. راه ما تسناش شي واحد يعطيك فول رخيص، خصك انت تقلب وكتبني. هذاك تقلب في سكاي سكانير ماشي باش تبني غتشوف غير لي كومباني اللي عندهم لي فول ديريكت اللي رخاص، ومن بعد كتدخل السيت ديال لا كومباني هو ملي كتشري. انا ما كنصحكش تشري من سكاي سكانير، لان سكاي سكانير سان ان كومباراتور، هو ماشي هو اللي كيبيع لك، كيصيفط لك لدي سيت واحد اخرين. دوك السيت كاين اللي فيهم فيابل واللي ماشي فيابل. يعني شوف هذه الفيديو اللي غنحطو راه هذه المهم بارطاجي. السلام عليكم. دابا بالنسبه لسكاي سكانير غنديروا سكاي سكانير. انا غنوريكم سكاي سكانير. عاوتاني كدير واحد القضيه، كدير اكسبلوري اللي بزاف كيتجاهلها، راه درت لكم فيديو عليها. مي انا غادي نوريكم كيفاش واحد القضيه باش تشري لو بيي رخيص. انا دابا غندوي على البيي لازم، ما غندويش على الاوروب ديجا هضرت عليه. الاوروب راه غدير بارتو اكسبلوري، كتجي كدير كازابلانكا وغتشوف الرخاء. ارخص بيي كيعطوك ديال كازابلانكا. تقدر دير حتى لادا، غنوريكم دغيا بيت في عاد ندوز لكم. كدير كازابلانكا مثلا، انا نقول في كازا. كدير الا درتي دات بو امبورط كيعطيك هاهم لي دات لي رخاص، ولا كدير لا دات ديالك اللي بغيتي سواء الي روتور ولا الي سامبل. اما بالنسبه لازي ولا لورو ولا سيرتو الامريك لاتين ولازي، راه شوف غالبا كما قلت لكم راه خص تكون عندك الفيزا، تكون عندك فيزا شنغن باش تلقى الرخاء. مثلا انا ديما خصني نبقى نقلب. غندير مثلا غنمشي غندير، انا عارف انا مثلا الالمان نقلب من انا كما قلت لكم راه ديجا شفتوا في لابليكاسيون ولا كيفاش تمشي للالمان ولا تمشي لفرانكفورت ولا تمشي لهذا. نقدر ديما انا نبات نهار ولا هذا حيت غنشري. مثلا غنجي انا بغيت نمشي نقولوا مثلا الهافانا، انا غادي نديرو هافانا فينا باش نشوفوا لا ديفيرونس. غنديرو كازابلانكا هافان، هافان ولا فاراديرو بحال ما نمشي لكوبا. كيعطيني ارخص بي 833 اورو. هو هذا هو اللي ارخص واحد كاين 833 اورو. بزاف صراحه غاليه. الا جيت نديرو مثلا فاراديرو كيكونوا رخاص. ندير المان لما ندير غندير كوبا. هنا تقدر دير كوبا، لا غندير فاراديرو فاراديرو. كدير فاراديرو كيعطيني ارخص واحد 300 من مينيك. شتي الفرق؟ هذا 300 راه كنقول لك الي روتور. انا ما غنشريش من هنا كما قلت لكم. هاد لي زابليكاس راينير تقدر تشري منها. بار كونتر سكاي سكان انا ما عمري كنشري منها. انا كندير منها غير كيقول لك هاو الفول في 700. كندير انا كومباراتور، كنجي هنايا كتبان فول ديريكت ب 300 اورو الي روتور. كنجي كنلقى اوروينغز. مي كنكليكي على اوروينغز سيدي كنمشي انا لابليكاسيون ديال اوروينغز. انا ما غنمشي لابليكاسيون ديال اوروينغز باش نشوف لا دات اللي غتسلكني ونشوف الاثمنه. انا عرفت ديجا لو فول ديريكت اللي كاين. كنجي كندير انا ديجا انا داخل ليها. ها هي ميونيك فاراديرو كيعطيني حتى لي دات بلاتي. ها هو لو 30 جوان مثلا 149. غندير
انا نديرها، بغيت مثلا غندير الي سامبل، غندير الي سامبل الا كنت غنمشي لشي بلاصه اخرى، كنت غندير الي روتور، غندير الي روتور. انا نشوفوا الروتور امتى. الروتور اسيدي قلنا لو 30 روتور نديرو فيها حنا لو 8 مثلا. هذا هو كاين واحد رخص منه صافي. كدير هذا راه كيعطوك غير ب 8 كيلو ديال الباكاج، ولا بغيتي تعاود تشري الباكاج تقريبا ها هو 269، نقولوا 450 كاع، زيد عليها واحد 550 ماشي هي 800، راه ربحتي واحد 350 اورو. هذا هو القضيه اللي كاينه. ديما من اوروبا راه غادي تلقى الرخا، ديما من اوروبا راه غادي تلقى الرخا. حاول تمشي فريانير رخيص لاوروبا، تمشي فريانير كما قلت لكم رخيص في اوروبا، ومن بعد قلب. راه بزاف ديال غنجي ندير انا مثلا اكسبلوري ديما راه تقدر تقلب كما قلت لك نفس العميق، وديما هاد اكسبلوري ما تجاهلاش. تقدر دير ايطالي ودير هنا تكتب غير بالي ايطالي مثلا بالي. انا نوريك كيعطيك بالي دامبيسار، وكيعطيك ها هما هنا، وكتبقى تقلب وكتقلب. تقدر دير مثلا بالي اندونيزي كامله. انت باغي تمشي لاندونيزي، هاي اندونيزي ياك كيعطيك هما ديمبيساريو، جوكارتا، سورابايا. المهم باغي دير مثلا ماشي ضروري لا فيل، انت باغي تمشي تشوف ارخص بلاصه غتمشي منها. بزاف ديال الحوايج تقدر دير. المهم هاد القضيه ما تجاهلهاش، حيت البيه ديما خص يكون عندك نفس طويل باش تقلب عليه، سوا كيلكو سوا في اوروبا ولا في لازي. في لازي ديما حاول الا كانت عندك شنغن دوز على ودي فوا ملي كتكون عندك شنغن كتلقى دي فور رخاص حتى من كازا، فيهم بزاف ديال لي زيسكال في اوروبا ولا هذا. مثلا دابا كازا ديمبيسار هو كيعطيك 516 اورو تقريبا، اللي هي 6000 درهم. ولكن ملي غنجيو ندخلوا هنا، حيت انا ما كنقولش تشري من هنا، كتجي كتدخل كتلقى بليزير كومباني. هذا فيه غير سيمانه موفيز افير، هذا ما مسلكش. تلقى فيه بزاف ديال لي زيسكال، يعني هذا ما فول ما والو، هذا محيد اي في تي. حاول ديما تشوف اسكال واحد ولا ديريكت، حاول ديريكت ولا اسكال واحد، بيسكو في كازا ما كاينش. ولكن انا كنقول لك كيفاش هكا منها حتى كتولي كتعرف انت ملي كتستعمل هذا باش تعرف. غير مثلا كما قلنا غتجي درنا قبيله، درنا المان ودرنا فاراديرو قبيله. فاراديرو ملي درنا المان فاراديرو جينا هنا قلبنا درنا هاد مينيك. هو كيعطيك غير ليدي باش تعرف لا كومباني، تمشي للسيت. انا بعدا هادشي اللي كندير، تمشي للسيت اوفيسيال وتقلب. ها هو بحال دابا هنا عطانا فول ديريكت، حنا باش نعرفنا جينا هنا لقينا اوروينغز، مشينا لابليكاسيون ديال اوروينغز، راك شتينا كيما شفت قبيله. المهم